السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحيحه لاباس؟ كلشي لاباس عليكم؟ جيتكم اليوم فيديو جديد. بلاتي تسمحوا لي غادي نحبس الشوفاج حيت كيدير الصداع. عرفتي الكز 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 و الهدوء الكز ورغم هذوك الشوفاج سنترال ما كافيش، يعني في الكوزينه ما نكذبش عليكم ضروري كنزيد مره ملي كنكون في الكوزينه وكيجيني البرد كندير داك الشوفاج الصغيور باش نسخن شويه. المهم اليوم الاربعاء في العشيه انا ما كنخدمش، كنستغل هذيك لابريميدي باش كنمشي ندير دي بتيت كورس، ماشي لي كورس ديال السيمانه، غير شي لعيبات الا كان خاصاني شي حاجه ولا هادي. المهم مشيت تقديت شي حوايج وتا لاخر لحظه وانا نقول اواه كيفاش نسيت ما فيلميتش. المهم صافي كان ترو طار ديك الساعه، وصلت لاكاس خلصت، قلت دابا غادي ندخل للدار وغادي قبل ما ندير كل حاجه في بلاصتها غادي نوريكم داكشي اللي خديت. المهم سي با دي شوز زعما هذا، غير بغيت نتقاسم معكم هادشي وصافي. غير شي تقديات مزروبين هكا. كنمشي حيت حدايا هنايا كاين واحد الدي، يعني جوج خطوات وانايا هنا في الدي، هو غير ورايا هنا. وكاين عاوتاني ليدل، وصراحه عندهم شي اثمنه زعما كيبيعوا لي مارك، والاثمنه ديالهم مناسبه جدا جدا جدا. وكنتقدم عندهم انايا، ماشي ما كنتقداش كلشي، ولكن كاين شي حوايج اللي كيعجبني ناخذهم من عندهم. اون بليس انا شحال هادي ما مشيت لليدل، واليوم فاش مشيت ليه استغربت لقيتهم كيبيعوا هذا اللحم حلال، كيبيعوا داك لا داند حلال، كيبيعوا داك لي ترونش داند فومي، داك سميتو كنقولوا ليه حنايا كاشير، داك السوسيسون طويل. كيبيعوا شنو كيبيعوا اخر. المهم ديروا دويره في ليدل وراه غتلقاو زعما عندهم واحد لو غيون اللي ما كنتش شفت عندهم انا قبل، ويلا ولا جديد. ولكن واقيلا يمكن انا حيت شحال ديما مشيت لعندهم. المهم باش ما نطولش عليكم غادي نوريكم بزربه دوك المشتريات اللي خديت من ليدل. ومن ليدل دزت الاوشون، خديت شي لعيبات تا هما غادي نوريهم لكم. المهم من ليدل اول حاجه خديت وهي ما كنتش غاديه على حسابها، ولكن ملي شفتها ما قدرتش ما ناخذهاش لان كانت خاصاني. هذا السخان ديال الماء لا بويواغ، لان هذيك اللي عندي انايا ما عرفتش كتبان لكم ولا لا. المهم ديك الغلقه ديالها مابقاش كتسد مزيان، وكنخاف ملي كنكون كنطيب الماء، ملي كنكون الماء كيغلى كنخاف لي شي واحد في الدراري هكا يقرب لها ولا هذا وتحل الغلاقه الله يحفظ. المهم قلت غادي ناخذ هذه، اون بليس عجبني هذا الانوكس بحال هكا. بلاتي انا غادي نحلها وغادي نوريها لكم. ما غالياش، هما كيديروا هاد لي زافير بحال هكا، عندهم زعما واعرين في ليدل وفي الدي حتى هو، وكيبيعوا داك الشيء رخيص. وعندهم حتى داك لو اشواغ، الا ما بغيتيش تبقاي تقطعي الربيع وتقطعي البصله والثومه هكا بيدك، كديريهم في داك لو اشواغ هكا صافي كلشي دار. ها هو دير بحال هكا. ويلي ريبتي الحفله. ها هي لا بويواغ المقيريج باش نصايبوها تاي. تك زوين واعر، عجبني، ما غاليش بزاف. من بعد راه هذا كيتبرونشا في الضو. المهم من بعد غادي ندير ليه بلاصتو ونحيد هذاك القديم. فوالا دونك خديت هاد لا بويواغ. ومهم كتمشي على حاجه كتولي خايده حوايج اخرين اللي ما عندهم حتى علاقه بداكشي اللي في الليسته ديال لي كورس.
على باز انا مشيت على قبل هاد لي نوا كيحمقوني كيعجبوني انا هاد لي نوا هادو فروي سيك يعني فواكه جافه ونوا فيها اللوز فيها سميتو العنب المجفف فيها القرقاع فيها شنو فيها تاني فيها العنب المجفف الكحل والبيض غزال خديت منه بزاف باش يبقى عندي لان انا ولدي الياس عرفتي راه الحرب حنا بجوج اللي كنعزينا الفواكه الجافه داك النهار خديت جوج باكيات ما جيت نمشي نقلب ناكل حيت انا كنديرهم في الياغورت كنديرهم في دانون كنخلطهم في دانون هكا باش ما كندير فيه لا سكر لا والو دانون مسوس وكندير فيه غير الفواكه الجافه يا سلام كيجي واعر الا كاع بغيتي ديري فيه واحد النكهه ديال الحلاوه كديري واحد معلقه ديال العسل ولا شي تفيفيحه ولا هذا كيجي واعر كيجي زوين هذا كيمنعك انك فواكه جافه مزيانه سمحوا لي كتعطي الطاقه مع الصباح و اون بليس هذه طريقه باش ما تاكليش السكريات باش ما تتبعدي ماشي ما تاكليش ولكن تبعدي على السكريات انا كنهضر بحال كنهضر غير مع البنات وجاني واحد التعليق واحد المره قال لي راه كاينين حتى الدراري كيتفرجوا سمحوا لي ديما كنقول كنهضر بصفه المؤنث ولكن المهم تاكلوا كتبعدوا على السكريات بصفه عامه وهادو مزيانين وحتى اللي كيدير السبور راه مزيان ليه هاد الفواكه الجافه وخديت حتى التمر كيبيعوا حتى التمر ها هو محيدين ليه سميتو العظم يعني كتهزي وكتاكلي مع الصباح مثلا انا كل في الصباح من بعد الفطور ديما كناخذ واحد التمره ولا جوج باش كيعطيوني هذا طاقه مع الصباح دونك المهم قلت لكم كنت خليت هادو في البلاكار جيت لقيت الياس الله يرحم ما خلى فيهم والو لقيت البكيات خواو خلى لي غير القرقاع قال لك انا ما كيعجبنيش القرقاع خلى لي القرقاع وكلا كلشي المهم انا خديت دابا 3 باش يلاه يقدونا والتميرات حتى هما زوينين وخديت هاد الكرونبيري هذا المهم حتى هو واحد الفاكهه بحال العنب المجفف ولا عنب مجفف ما عرفتش المهم انا كيعجبني ها انتم كتشوف كدير حتى هو تنزيدو تنخلطهم انا عندي واحد القرعه فاش كنديرهم كنخلطهم كاملين كلشي كنخلطو فوالا خديت هاد الخبز المحمص خبز كامل هذا كيبان لكم هذا حتى هو كيعجبني مال فكناخذو في الدي وهاد المره خديت بغيت نجرب ديال ليدل مي امون افي راه يكون بحال نورمالمون انا تنشري الخبز الكامل من البولانجي وكناكل غير خبز كامل هادي ما عرفتش جايه العامين ما بقيتش كناكل قليل فاش كناكل الخبز الابيض كناكل غير الخبز الكامل وصراحه مزيان لانه صحي وما كيتقلش على المعده وهذا خديته لان بعد المرات ملي كيتقاد ليا الخبز ديال البولانجي تنديباني بهذا لان هذا كيبقى مده طويله واخا يبقى ما عرفتش شحال تقدري تستعمليه تقدري تاكليه اما الخبز ديال البولانجي راه عنده مده ديالو من بعد صافي كيخسر ما عادش تبقاي تقدري تاخديه فوالا ودرت لا غورماند دزت حدا الغيون ديال لي بسكوي ما عنديش انا بزاف مع لي بسكوي ولكن هاد المره قلت غادي ناخذ واحد البسكوي ماشي بسكوي هذا
دي بتي كيك كيف ما كيبان لكم، دي بتي كيك زوينين. هادو ب الميرتي وموسلي. الوغ الموسلي هو داك واحد الحبه ديال القمح كتكون رقيقه وفيه واقيلا حتى زريعه الكتان على حسب التصويره. كاينين في الانواع، كاين بالمشماش، كاين باللوز، كاين. انا خديت هذا وخديت هذا بالشوكولا. عرفتي في الخدمه واحد الولد مون كوليغ قلت ليه كنا كنقادو في البيرو داكشي، وانا نقول ليه خاصنا نديرو واحد لو كوين غوتي، حيت درنا لي كوين ديال لي دوسيي وهذا. قلت ليه واحد لو كوين خاصنا نشدو نديروه كوين غوتي. وبقى يضحك قال لي انت خطيره، قال لي ما كتفكر غير في الماكله بغيتي ديري ريجيم. قال لي راه نبقاو ناكلو غنوليو كنتكركبوا ما نبقاوش نمشيو. المهم غادي نحل واخا غير وحده، ندور بلاتي غنحل هذا. اون بليس انفلوبي، كل وحده مانفلوبيه بان هما صغيورين ما غاديش يشبعوا، ولكن هي باش تكالمي الجوع. بسم الله، حقكم في الجنه. واعر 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 نمشيو. هو صراحه سمحوا لي كنهضروا في مي عامر، هو صراحه ما كاين ما احسن من الانسان يصايب الحاجه في دارو، ولكن نكونوا واقعيين. ملي كتكون الواحد خدام كتجي للدار كتبغي والله. هادشي ملي كنجي انا في الويكاند الدراري كيبقاو يقول لي ماما صايب لنا هاد الحلوه، صايب لنا هاد الكاطو هذا، كندير واحد ليفور زعما باش ندير لهم خاطرهم. ولكن صراحه كنبغي غير نتسارح، كنبغي نتسارح. اون بليس خصك كاع شقد الدار وهادي، المهم راكم عارفين. المهم ما علينا. اشنو خديت عاوتاني؟ خديت لبنتي هاد البسكوي، حيت هي ميس شوكولا عزيز عليها الشوكولا. قلت لها هذا إلياس، خديت ليه هادو دي كاري، هي باستا وفيها داك الشوكولا وداك لي نوازيت، ماشي النوازيت، هو داك الجوز صغيور. ما هو فوالا. شنو خديت اخر؟ من تما خديت من عندهم دي شامبوان. خديت هذا اللي انا هذا ابري شامبوان ديال السيف لوريال ديال لي شوفو سيك، حيت عندي انا شعر جاف. دونك خديت هذا غادي نجربو. كل مره انا كنبدل، ما كنستعملش ديما نفس الحاجه. وخديت هذا كنت سمعت بان في واحد البرنامج سمعت بان هاد الشامبوان ديال لي بيبي ما فيش المواد الكيميائيه بزاف، وخديته لبنتي نستعملوا ليها الشعر ديالها. وغادي نجربوا نشوفوا كاينين. كنت كنستعملوا ليهم ملي كانوا باقيين دي بيبي، ولكن ملي كبروا صافي ما بقيتش كنستعمل لهم. هذا سمعت قال لك ما فيش المواد الشيميك، ولكن فيه، ولكن قليله لانه مصنوع خصيصا للي بيبي. خديت هاد لي لانجيت ديال ديماكيونت. انا تنديماكي بواحد
عندي واحد لو برودوي كنشري من ايف روشي باش كندير دي ماكياج، ولكن هاد بعض المرات ملي كيتقاد ليا كنكون اون بان ولا كنسافر كنكون غادا لشي بلاصه ولا هادي غتبقاي غادا بالقرعه كتقلقل، وداك الشيء اللهم الانسان كيكون عنده هادو خفيف ظريف دغيا في اي وقت كتجبديها لانجيت اب كتستعمليها. دونك كنخليها انا هذه غير احتياط. فوالا دونك هادشي كامل اللي خديت من ليدل باردون. ودزت من بعد الاوشون خديت هذا بسكوي كناخدو انا ديما تنشريه ديال لا مارك جيربلي. ما فيهش الملحه وفيه ناقص 32% ديال السكر اللي ناقص فيه، وما فيهش لويل دو بالم، وزوين عرفتي المذاق ديالو فن رائع. هذا بسكوي زعما دييتيتيك تردي البال لا نوتريسيون وداكشي. en même temps خديت هادو شعريه ديال الشينوا. بلا تسمحوا لي غنمشي نحل الباب، الياس جا غنمشي نحل ليه ونرجع معكم. فوالا انا رجعت. اجي بغيتي دير بونجور، دير كوكو. ايوا قلت لكم جبت هاد الشعريه ديال الشينوا. ماشي شعريه، هادو دي نوي شينواز رقاق كنصايب بيهم واحد الاكله تايلانديه واعره. غادي نلوح لكم الفيديو ديالها شوفوا كيفاش دايره، وكيتباعوا غير في اوشون ولا في لي ماغازان ازياتيك، ماغازات ديال هادشي اسيوي، ماكلات الاسيويه. وفي نفس الوقت خديت الدراري عاوتاني هذا لي شامالو فانيد. إليسا قالت لك بغيت لي شامالو، دونك خدينا لي شامالو. هذه لا مارك ساميه اللي كيبيعوا دوك لي هاد لا مارك كيبيعوا داكشي حلال، كيبيعوا عندهم كلشي، ماشي غير لي بونبون، عندهم الحلويات، عندهم داك سميتو كاشير، عندهم بزاف ديال الحوايج اللي تيبيعوا هاد لا مارك ساميه. فوالا انا كملت كلشي، هضرت على هذاك الشيء، وريتكم هذاك الشيء اللي خديت شنو. يلا سير. كملت هذاك الشيء اللي خديت. و اخر حاجه خديت هي كيف ما كتعرفوا بعدا مقدمه كيف ما كتعرفوا بعدا نهار الجمعه ان شاء الله كاين عيد لا سان فالونتان، عيد الاحباء. ايوا المهم قلت خارجه هذه هي الفرصه باش ناخذ للزوج ديالي واحد الهديه. ومشيت دزت لسيفورا حيت كنت شفت بان تقادا ليه لو بارفان، ماشي تقادا ولكن قرب يتقادا ما بقاش فيه. دونك دزت لسيفورا وخديت ليه واحد لو بارفان. خديت ليه هاد لو بارفان. تقولوا لي واش كاين تما؟ كيبان لينا والو، رايحين تداروا في لومبالاج وما صدتش ما فيا ما يبقى اونبالي. قلت لي عادي ديروا في لومبالاج. داك السيد اللي باع ليا، ولكن عرفتي الريحه ديالو واعره. هو هذا الاخر ديال ايف سان لورون بلاتي، ناكtualiزي باش يبان لكم مزيان. هذا الاخر ديال ايف سان لورون و سميتو ايغريك. هذا البارفان هذا حرف ايغريك سميتو ايغريك.
وريحته غزاله غزاله غزاله. دونك خديته اون بلس سيفورا دايرين 5 ناقص 25% في هاد الفتره هذه ديال قبل عيد لا سافالونطان. دونك فوالا استغليت الفرصه وخديت هاد الرويحه هذه. نورمالمون انا الجمعه تنكون خدامه. شنو بغيتي الياس؟ فيا مونطر. فوالا دونك فين بقينا؟ قلت لكم نورمالمون انا الجمعه خدامه نهار كامل، وخديت حطيت كونجي الجمعه في العشيه، وما قلتش للزوج ديالي باش ندير ليه المفاجاه. عند راسو هو انا خدامه يعني ما كاين حتى شي حاجه، وغادي نقول ليه مازال كنفكر في الطريقه اللي غادي ندير. غادي نقول ليه يمشي يجيب ليا، حيت بعض المرات كنسخروا ما بين 12 و 2. كنقول ليه مثلا خصني واحد الكولي غيجيني في شي بلاصه، ولا عندي شي حاجه خصني نجيبها من هاد البلاصه، كيمشي ديك ما بين 12 و 2 فاش كيكون عنده الوقت كيمشي كيجيبها. دونك انا فكرت خممت قلت غادي نقول ليه مع 12 و 2 ما بين 12 و 2 سير جيب ليا هاد الحاجه، ومني يمشي يلقاني انا تنتسناه. كندير الافلام بوحدي. مزيان والله في العلاقه الزوجيه مزيان، سواء المراه او الرجل. واغلبيه الاوقات حنا بصفه عامه نهضروا بصراحه، حنا العائلات كنتسناو ديما الزوج هو اللي غادي يدير لو بروميي با ويجيب لينا الوارد، وغادي حتى حنا يمكن نوجدوا داكشي، نديروا دي سوربريز، نديروا شي حوايج اللي ما فينش كنديروهم طول العام. ماشي الانسان يبدل الروتين. كاين اللي غيقول لي وي لا سان فالونطان ماشي عيد ديالنا وهادي ما سوقيش نصفو. المهم هو الانسان يحتفل بنفسه، سواء في لا سان فالونطان ولا من غير سان فالونطان. ديك الوقيته اللي كتكوني غير انت والزوج ديالك بلا الوليدات، حيت حنا دابا فاش كنخرجوا اغلبيه الوقت في الويكاند. وملي كنخرجوا في الويكاند معنا ديما الدراري كندوزو وقت زوين ولكن داك لي مومون اللي نكونوا غير حنا غير بوحديتنا قلال، ما كاينش بزاف. لا سيمين الانسان الخدمه جري هذا ما كتساليش. الويكاند الدراري معاك، و اون بليس ملي كيكون الانسان هكا في الغربه ما عندكش والديك اللي غتخلي ليهم الدراري باش تخرج، ولا شي حد قريب ليك اختك ولا خوك ولا هذا. ما كاين حد غادي يعني الانسان خصو يديباني راسو بوحدو. حنا شحال هادي كنا كناخدو فاش كنكونوا غنخرجوا في الليل، كيكون انيفرسير ولا هذا، كناخدو بيبي سيتر كتجي وكتبقى هي شويه غاليه، مي بون كناخدو بيبي سيتر. وكنت كنثق فيها لان كنعرف ماماها، وهي اللي كانت مقابله ليا الياس ملي كان صغير كنعرفها. دابا يا ما كنعمش لانني ما كنعرفش، ما نثقش، ما ندخلش حد للدار وانا ما عارفاش داك الانسان شنو كيسوى. المهم ما علينا. دونك هذا هو البلان. هذا البلان، هذا هو التخطيط اللي كنفكر مع دماغي. قلت دابا انا غنخرج من الخدمه مع 12 وغنفرتح نمشي واحد السونتر كوميرسيال، وغنقول ليه جيب ليا الكولي من داك السونتر كوميرسيال. ومني غيمشي غيلقاني كديرينا. ايوا صافي. المهم باش ندوزو لابريميدي اونصامبل. المهم انا دايره في البال ديالي قلت زعما نتغداو ومن بعد نديرو سينما. شحال هادي ما مشينا للسينما. كنمشي لا انا مع الدراري كنتفرجوا في الرسوم وديك الافلام اللي كيبغيو هما، مي انا والزوج ديالي شحال هادي مشينا زعما نشوفوا شي فيلم اللي غيعجبنا حنا كون طونك ادولت. المهم غادي نقوموا بالخطه بنجاح ان شاء الله. حتى نتوما هذا
بتي ميساج، ماشي غير باش نقول لكم راه غندير ولا غنفعل ولا غنترك، هذا غير ان بتي ميساج. انا صافي بليزير انني نبارطاجي معكم هذا الشيء، و او ميم طون ميساج باش نقول لكم حتى نتوما غير الانسان غير بداك الشيء اللي عنده، ما يحتاجش الانسان يدير شي حوايج اللي كبيره ويشري شي حوايج اللي غاليه ولا لا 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 لا. شوف غير غير وريضه ولا شي حاجه بسيطه كتهديها الانسان راه كيفرح بها. توجدي غير عشيوه تنعسي الوليدات، يمشيو ينعسوا بكري، ولا لا عندك لا فامي ديالك تخليهم عند لا فامي يكون والديك ولا خوتك ولا هذا، وتوجدي عشيوه وتكونوا غير نتوما اونصومبل بجوج هكا راس في الراس، راه سي ان بليزير، لانكم كتبدلوا الجو، كتغيروا من الروتين، كتحيدوا من داك الوليدات هذا كيبكي هذا، فهمتي؟ ماشي واخا عزيزين علينا وليداتنا، ولكن مره كنبغيو نكونوا اليز الراس في الراس، كتهضروا على شي حوايج اللي ما عارفينش تهضروا عليهم في الاوقات اللي كتكونوا اون فامي. المهم البنات الولاد ليتس جو اليزي، كل واحد يتفكر النصف ديالو في داك اليوم بشي حاجه ولو غير بسيطه كتفرح القلب كتبدل بها على الايام العاديه، وصافي بليزير ا تو موند. داكشي كيفرح. راه لو كوبل حتى هو حيت حنا في لو كوبل اي واحد مزوج كيوصل واحد الوقت كيولي واحد الروتين كيتانستالا، ولكن راه خص انت تعرف كيفاش تكسر داك الروتين، لان الانسان واحد الوقت راه كيمل، ما كان حتى شي حاجه ما جديده، حتى شي حاجه ما تتغير، حتى شي حاجه ما دونك حنا خصنا نحاولوا نبدلوا من داك، سواء الراجل يدير المفاجاه للزوجه ديالو، المراه دير المفاجاه للزوج ديالها هكا غاديه باش زيدوا القدام ان شاء الله. المهم تنتمنى لكم عيد سعيد مسبقا، ودوزوا عيدكم كيف ما بغيتوا. faites vous plaisir, voilà, faites vous plaisir. اللي باقي ما مزوجش الله يسهل عليه والله يجيب ليه ولد الناس، ويجيب لها ولد الناس، ولا يجيب لك بنت الناس. وتنقول لكم الى اللقاء في الفيديو القادم. تنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم وما نكونش طولت عليكم. الى عجبكم الفيديو ديروا لي لايك، وما تنساوش تابوناو في لاشين باش تشجعوني. دونك ا بيانتو ان شاء الله، مع السلامه.